هتفضلي قفش عليها كتير؟ انت شايف ايه؟ فارس لو ما عندكش كلام تقوله سيبنا نام، انت عارف ان انا بحب انام بدري. اوكي تصبحي على خير. فارس ايه؟ مش كنت عايزة تنامي؟ كنت عايز تقول ايه؟ كنت عايز اقول لك بس انا وانت طيب. وانت بالصحة والسلامة حبيبي، بس العيد لسه فاضل عليه يومين، ولا انت عايز العيدية بتاعتك بدري؟ فاكريني جاي عشان عايز حاجة منك؟ انا جاي عشان اديكي دي. عملتي ايه مع جاسي؟ زوغت منه. امال دلعلك الكاس ليه؟ عارف ان الميدالية ضاعت. انت غريبة قوي، يعني فارس ياخدها منك بالعافية عشان يديها لام، وجاسي لما يعرف يضربك. والله انت صعبان عليا، بحسها وقت ان انت بتحبي تتضربي من الرجالة. بتضحكي. ليه؟ شايفاني من اللي بيحبوا يتضربوا ويتربطوا في السرير ولا ايه؟ امال سكت عليهم ليه؟ مين قالك اني بسكت؟